حبايبي، تتذكرون من ترافولتا صبغ سيارتي؟ ايه. هسه هو مشتري G Class، ها؟ راح اسويها G Class حجي، راح اصبغها وردي. عنده عضلات، سيارته ورديه، صدق كذي مال بنات. شباب، بس باعوا ايش راح اسوي. راح تلق. اليوم كارثة كلش كبيره. الو. الو. اه حبيبي. انت وين يا روحي؟ انا هسه طبيت الجيم. يعني هسه انت بالجيم؟ بمن رايح؟ بالجيم. ها، عبالي نفتار بالمنصور، نكشخ بالجي على مود العالم تباع علينا. اقول لك. ها. تعال تعال ابو علي، تعال لي ونروح شو اسمه هم نشوف اللعبه. يلا ماشي، بس اريد اكشخ شوية، افتر لي بالمنصور 14 رمضان، هاي حج ما طول عندك جي. تعال اخذ البصمة وروح. فدوى اروح لك، يلا راح اجيك راح اجيك. انت شو وقت يعني تكمل من التمرين؟ ساعه. يلا ماشي حبيبي، جايك بالطريق. يلا حبيبي. يوم اسوي سيارتك ورديه. روحك علي، امشي اخوي ابو الانانيس. جي. ها. مو تشرد بالمقلب وتعوفنا وحالي. لا والله ما عليه الشغل بهذا المقلب. ليش؟ ما لي دخل. احنا غير اعرف ليش، احنا غير ما لي سويت. دخل عمي، غير اصلا ما عليه، بس انت بوحدك انا اصورك. شنو السالفة؟ راح اجيب لك بياض انت من بعيد، ها حلو؟ ايه. ونسويها تاكسي حجي. واحد تاكسي. وعلى ها اقتنع يقتنع يقتنع بسرعة اخوي النجم. يا علي. هاي. حجي لا تتدخل، رحمه لامك. هو كلب خرب لنا. بس عوفه عوفه. لا. عوفه. لا بس وقف بس. حبايبه، هاي سيارتي ترافولتي. انت شو تسوي تسوي هذا انت؟ ها؟ شو تسوي؟ حجي كم عليك حجي. حجي بس لا تتدخل لا تتدخل. عمي، هاي السيارة اليوم تنصبغ. عاد يوم تصير ورديه. وحق العباس اليوم تنصبغ. ورديه. وحق علي اليوم تنصبغ معضل والله وترافولتا النجم. يركب سيارة وردية. شنو سيارة وردية والعضلات اليوم وانت تتفلشين. اخوي بسرعة لا يطلع من الجيم، لا يسمع. اليوم تجي اقلبها، تدري شنو؟ التاكسي اجنبيه. تاكسي اجنبية عم، هاك هاك، روح عليك عليك فوق بسرعة بسرعة قبل لا يجي. عاد لا تتدخل، رحمة على والديك لا تتدخل. حجي على السريع على السريع، ما هي راقد راقد. طيب انا ترافولتا اسويها تاكسي مالتي انا اعلمك وحق علي. هذاك كان مال خوش صبغ صبغته؟ كلش خوش صبغ. انت راقبني راقبني، تعال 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 تعال. ها. تعال عالج لها عالج لها. يا هي هاي. روح روح روح. المرايات المرايات ترى كلهم علي مالتي. على على على. عم لا تخاف اسكت. حجي انت لا تخاف اسكت، ما لك دخل. يلا اخوي يلا. حجي راح يجي. عمي عفوه، كافي كافي كافي. ها عمي، زينة زينة. سوى هذا معود، كافي كافي. اسكت، اذا تخاف عمي اسكت. كافي عمي، راح تجيبون اسمته والله. حجي لا تخاف، روح روح. تعال يا عمي. هاي تعال. هاي هاي. يا عايفه. هاي. طيب انا خادم اخوي. لك بس يلا لا يجي. عمي كافي كافي بس. ترافولتا انا اعلمك حجي، اذا تخاف كافي روح. كافي، هي خاف عمي، راح اروح انا سيارة سيارة ثمان دفعات. انا اريد اصبغ اني بس اعطيني. تاخذين كتر واحد. حجي اثنين، هي اثنين، انت مو قلت لي شارك. الله اكبر. خلطني وروح لا عمي سووا دول، عمي كافي يا شغال. عجل، لا تخاف لا تخاف. تخاف ولا خاف. حجي لا تخاف. لا تخاف بابا لا تخاف. خلك بتاكسي. لا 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 لا. ها. قربتها، روح راقب لي راقب لي راقب لي راقب لي. شباب، طبعا تاكسي للبيع، تاكسي هاي تجي للبيع حبايبي، ترى خاف تشوفوها حمراء، هو التاكسي هناك ترى بامريكا. راحت ثمان دفعات. كله شلونه؟ ثمان دفعات راحت الله. حجي هو صبغ سيارتي انا. مو هيك مو هيك. ودينا الزار. لكم عمي مو هيك. عمي هيك. لا هيك. هسه لو صابغيها صفر عليه بك الله ياخذ بس روح شوفها، تعال خلينا نصبغ العلامة. لا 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 عمي، لا لا لا. لا. هو شنو هو وش بقى بيه؟ اهلا حجي، هاي زينة. والله حرام. هاي زينة. ما اكو نقص، هاي انصبغت السيارة. دائما واحد بالنقوصات، ماكو نقوصات. بس اوقف، لا يجي لا يجي لا يطلع من الجيم لا ترافولتا. يجي. عمي بالعباس ابو فاضل، ترافولتا رديت لك اياها بالجي مالتك، تتذكر من صبغ سيارتي؟ ايه. انا خادم والخبزه خبز العباس. لا انت جماده. حجي التاكسي التاكسي ثبتها زين. التاكسي بعد ما تنشال لزقت. ثبتها ثبتها مهمة، وهسه رايحين حجي. انا والله ما لي علاقة. شنو؟ ما لي علاقة. النوسي. انا لي علاقة. والله ما لي علاقة. انت شنو؟ كتلتنا سوية اثنين اثنين. حاجة شنو؟ سوية. انا خادم ترافولتا، ترى خاف تقول رديت لك اياها. انا كنت حجه ضام الهيا، صار لي قد؟ صار لنا سنة ضام الهيا. صبغ سيارتي سواها تاكسي، هسه مالتك سويتها تاكسي ورديه، عندك عضلات وسيارتك وردي مال بنات، انت بنيه. اختي راح يشوف سيارته وعلي. اجي. اجى حجي. عمي امشي. طفيت الضوايات كلهن، شوي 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 شوي. بس وقف بس ايش فيك حجي تخاف؟ بس وقف وقف بابا، اوه حنتفاجئ بابا. بالعباس اخليك تحلم بي اليوم، بس عوف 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 عوف. صبغت لها السيارة حبايبي، باعوا حتى تعال، لا تروح لا تروح لا تروح، وخر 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 وخر. شو هذا؟ قل لك ظل يصور بيها، شو صبغناها إله، شو ظل شنو يمكن كيف حتى يشوفها محتوى. دنك دنك دنك. عم انا ما لي علاقة. انا ما لي علاقة. عم انا ما ابد ما لي علاقة. انا كلش ما لي علاقة. انا كلش ما لي علاقة. أنا كلش سيارة كلش. بثمان شدات ترى صبغناها. اختل اختل اختل، صبغنا للسيارة حبايبي تاكسي مثل ما صبغنا اياها قبل فترة. اختل بس اختل اختل، مطفين اللايتات وكل شيء احنا. بعدها وعلي سيارة ذاك اليوم اخذها. بس دنق دنق. يقول ذاك الظل صبخهن على الوادي، مو علينا يقصد على الحجي. بال حجي فراس خاتل بالسيارة. دنق دنق دنق. شو هذا ظل يصور؟ فوق ما اصبغ الهياط ليش يوديها الصباغ؟ دروع دروع، انت تخاف عد، انت كبير، انت كبير مالتنا تخاف. صدق كذيب هو، حتى ما ينطلع بيك بعركه ما صاحي انا بالسيارة. اصعد، هو تخاف، اصعد. اشرد اشرد اشرد، يلا يلا يلا. ما شافنا حجي بسرعة، بس ما راح يشك بيه، راح يشك بيك حجي، راح يشك بيك. ما لي علاقة، وقع قلبي قام وجعني. حجي شنو قلبك راح تموت يمي؟ والله العظيم. شو سويت بالسيارة؟ حجي شنو صبغناها تاكسي بس ما مسوي شيء. احسن ما يوديها للصباغ ياخذ من يمه. والله مو لو لا نجمي. اختل طلع، اختل اختل اختل. كان لقفنا وعلي. لا حجي ما غير كنا بابا يمشي بيها هي مصبوغه، صدق شدب متوازي. شو انت خانس عندي؟ عمي شنو سويت بالسيارة؟ هو انت شنو غير انت بالموضوع ويانا؟ لا ولا. شباب بمناسبة نجحت الخطة مالتنا كلكم معزومين على لفات همبرجر. همبرجرية.